ومنظومة السكك الحديدية في اليابان واحدة من أفضل المنظومات على مستوى العالم. فلو حبيت إنك تركب قطار من محطة طوكيو هتلاحظ إن مشغلو القطارات عندهم عادة غريبة واللي هي الإشارة والنداء. وموضوع الإشارة والنداء ممكن إنه يبان إنه أمر سخيف، إلا إنه بيعمل بنجاح عظيم. وأسلوب النداء والإشارة قلل من الأخطاء بنسبة 85% ومنع الحوادث بنسبة 30% في اليابان. وأهم فائدة في أسلوب النداء والإشارة هو إنه بيرفع مستوى الإدراك من المستوى اللاواعي للمستوى الواعي. وكل ما أصبح أسلوب النداء والإشارة سلوك أوتوماتيكي هيدخل في اللاواعي عندك وهتمارسه بدون تفكير في المرات اللي جاي. وعشان تصنع بطاقة عاداتك اعمل لك قائمة بعاداتك اليومية. وفي الحقيقة ما فيش عادة حسنة وعادة سيئة، ولكن في عادة فعالة وعادة غير فعالة، وده معناه إن أهمية العادة بتكمن في حل مشكلة ما. فمثلا لو بتدخن سيجارة فهي عادة جيدة لأنها بتخفف توترك، ولكن على المدى البعيد بتعتبر عادة سيئة لأنها بتدمر صحتك.